صلوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ، دلوقتي لو في حديث، في الحديث كنت مرة سألت حضرتك عنه، اللي هو قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات، حضرتك قلت له هو ضعيف. نعم. ففي ناس في المسجد بعد كل درس بيقعدوا يدعوا، فلما قلت لهم ما ينفعش ندعي بعد كل صلاة، الرسول ما عملهاش، قالوا الحديث ده وحسنه الشيخ الألباني. فهل ده كده من الخلاف السائغ ان انا لا انكر عليهم؟ خلاص لا تنكر عليهم، ما فيش مشكلة. على اساس يعني ان هم ان الدليل الحديث ده في دلاله على اللي هم بيعملوه يعني. على أساس أن الحديث يعني على أساس المسألة فضائل الأعمال، بس يعني الحديث ضعيف من وجه النظر ضعيف، لكن لا تشدد في هذه المسألة. جزاك الله خير. وإياك، مع السلامة. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أم محمود، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نعم. شيخنا الكريم، اخبار حضرتك عامل ايه؟ الحمد لله أنا بخير، الحمد لله. ربنا يكرمك يا شيخنا. والله انا ليا فتره كبيره يا شيخنا بحاول اتواصل مع حضرتك، تمام، لان رايت لحضرتك والشيخنا ابو اسحاق الحويني رؤيه، فحبيت ابشر حضرتك بيها يعني. الله يجمعنا وإياك عن خير يا رب دائما. امين يا رب، امين يا رب. بص يا شيخنا، وانا رايت حضرتك يعني في مكانة كبيرة جدا، يعني في السماء بحجم يعني ضخم جدا، وكأنك تنظر يعني على الخلق وإنهم صغار يعني. الله يغفر لنا ولكم يا أخي الكريم. الله يرفع قدرك يا شيخ. فرأيت يعني على صورتك كده أنت حضرتك بترتدي عباءة وشماغ، والشيخ أبو اسحاق الحويني نفس الكلام برضو، تمام، وبحجم يعني وكأنه يعني يسد الأفق. سبحان الله. الله يوفقنا وإياكم. الله يرضى عنك يا شيخ. وإياكم. يعني حضرتك قلت جملة كده يعني لا أنساها أبدا يعني. حضرتك يعني وكأن الشمس تشرق من خلفكم يعني، وحضرتك بتقول ما ضر أصحاب القبور لو أشرقت الشمس من مغربها. فأنا كنت عايز أسأل حضرتك يعني عن المعنى بتاع الجملة دي، يعني حضرتك كنت بترددها أنت وشيخنا أبو اسحاق الحويني يعني. جزاك الله خيرا. أستأذنك وأجل الإجابة على هذا. بارك الله فيك. شكرا لكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك شيخي. وفيك يا رب. تفضل. لو تكرمت سؤال بعد إذن حضرتك. تفضل. هل يجوز الجمع بين نيتين في الصيام، قضاء أيام كانت الزوجة فيها مفطرة للولادة وبين أيام فيها فضائل؟ لا، لابد أن تحدد. لا يجوز الجمع بين نفل وفرض. هل يصح أن تصلي ركعتين تقول أقصد بهما الفجر وسنة الفجر؟ لا طبعا. لا يجوز. شكرا.